نعست معطل، لقيت هاد الشي بادي من الكاميوات لعند الطبة، المربط واللي كيسمروا، العيالات اللي كيطيبوا. ما كرهتش نبقى ناعس ونحلم معاه بهاد الشي. الخيل والبارود، الماكلة والشراب كل شيء موجود، والناس فرحانة، الرش أصغار وكبار، ما ينساوش هذا النهار. قالوا الأولين معزة الخيل داخلة في القلوب، وإلا بغيتي تكسب العود وجد الحبوب الزرع. وعاودي بلقي شكون يجري قدامه، وكندير انا تنشد الجامو ايا راكم. سبحان الله، هاد الحلمة ما بغيتهاش تسالي وما سالاتش. غير تجيني في البال الضيافة نتفكر هاد الدار، دار كبيرة ولافة ترحب بجميع الزوار، الباردية مزينهم بضرافة، الخيل جيدة والمقدمية كبار. من كل قرية ومدينة جاو الحباب، لقاو خزين مبنية واقفة، كل شي كاين، ماكلة وشراب، مربط مقاد وخيول عالفة، محرك طيب مجود وبتراب، والفراجة بلايصهم مصافة، الشوفة زينة في البارود طالع في سحاب، الناس الدواقة عاشقة وعارفة، الرش موجود ترحب ترحاب، بكل من جاب تلقى الرماش خاطفة، بالصحة والراحة للخوت والصحاب، كل عام مرحبا عاد عليها موالفة. غير تجيني في البال الضيافة نتفكر هاد الدار، دار كبيرة ولافة ترحب بجميع الزوار، اتحركت الخيل ونده العلام، اتكلم البارود في دار السلام. هاد العودة شي يقولوا لي؟ دم. دم غر. دم غري هذا. اصيلي. اصيلي. وانتم منين؟ انا من تيفلت. تيفلت. انت منين؟ من بوقنادل. بوقنادل. شحال في عمرك اشريف؟ اقول مخرج على 70. فايت 70. اقول 70. 80 ما كايناش. لا لا ما كاينش. انت شحال؟ ما تكون شي 60 هكاك. انت 60؟ مكتي انا كنصحاب غير تقول 15. شحال وانت مع الخيل؟ وانا من 12 عام وانا مبلي مع الخيل. وكتركب ولا كتجي معاهم؟ وكنركب. ها؟ كنركب دابا ما بقيناش الاقصائيات ما تركبش، المواسم تركب. الموسم كتقد عليه. الموسم تركب. ويني هذا البارود ويني هنا ولا les jeunes. شنو؟ ولاو les jeunes هما اللي شنو les jeunes؟ الدراري. العيل. وانت تكتي تركب ولا والو؟ لا لا ما عمري ركبت. والو؟ هذا غط عايبي. علي منية. على الخبيز يا خبيز. على الخبز. على الخبز. بصح نيت. ونهضر معاك. ما عمرك كنتي باردي ولا شي؟ لا. ولا كتعمر؟ لا. عمار؟ لا. انت كتعمر على هادي. عام محيب. عام محيب. محيب. وشنو الماكلة اللي عزيزه عليك كيديروها هاد المقدميه وكتعجبك انت؟ اللي احنا اللي كان تناكلو. كاع الحاجة اللي فيها اللقمه. اللي كان تناكلو احنا. كسكسو. وحنا واللي الخير تناكلوه. بصح نيت. لكن انا ما حتى اللي تحطت تكرمنا. احنا ما تنشرطوش، ما كاينش الشراط. الله يرضي عليك. ولا غنشرطو. حتى السنان ما بقاوش. لا ولا عصرت. عصرت. هذه الحريره. شنو هي؟ الحريره. حريره. اييه. هاد البرميطه كلها غديري حريره؟ اييه، يلا تكفيهم. يلا تقدم. يلا تقدموا لي الخيل. وقتاش توجد هادي دابا؟ مع 4. 4 د العشيه. هما يلا غيبداو يتبوردوا. هذيك الساعة تيهبطوا عاد غيشربوها. يلقاوها ناضيه. لقاوها ناضيه. موجوده. آه. ها. موجوده. كون راه ما كيشيط لك على مانيو. بارك عليك. صافي كتشيط لك على القفاله. دابا اش كترويني في الغداء؟ الغداء باللحم بسلاوي. اللحم؟ بسلاوي. وشحال كتوجدي تاع اللحم؟ هادي. هذه. او. فيها شي 6 الطوابل. 6 البركات. شحال تاع الخلق؟ 8 في الطابله. 10. 10. 10. ومعاش تفيقي؟ كنفيقوا 7، كنفيقوا كنوجدوا لهم الفطور مسمن البطبوط، وعاد كنبداو نشرعوا في الغداء. واخا، ومني كيجيبوا قرصات ملاح؟ كنزغرتوا عليهم. كيعجبونا. بحال اش كديري؟ كنزغرت. يلا راه زيدي، انا مالها، زيدي زيدي يلا زغرت يلا وزيدي. حيت كيعجبني انا عبد الله راه ولدي. هاك. انا مربياه ملي تزاد. هذا المقدم. مقدم، انا معاه مني بدا يتبورد. وانتي معاه؟ وانا معاه 20 عام ولا معاه 30 عام، وانا ولدي من تزاد. عزيز عليك؟ عزيز عليا، ملي كيتبورد يعجبني بالتبوريده كنزغرت عليه. يلا ارنا الزغرت، زيد زيد يلا زيد ارنا. ها عبد الله دخل. وزيدي. كنزغرت وصافي. واش ما هزاش معاك؟ هذيك والله يحفظك ويرعاك. امين. الله ييسر لك. انت شحال خاصك تاع الخضرة؟ خاصك خضار يبرك حداك. 10 كيلو تسلاوي اللي كنديروا اليوم. صافي. ايوا كيكفيهم. بخير. الحمد لله. والحريره؟ هذيك الطنجره. الحريره معاها شي خبز معاها شي مع المسمن قلت لكم، مع البطبوط، مع كرواسه وكل شيء معاه. وهي في العشية ما كاينش حتى ماشي ما طوال. كاينش والو، كيتعشاو. بصح لي ثاني. ثاني كياخذ العشاء. ثاني خاصك برميطه اخرى. ديال العشاء. هذا كسكرون. واقيلا غنولي نجي عندكم دايما. مرحبا بك. مرحبا بك. الله يحفظك ويرعاك، الله يكبر بك. امين. الله يخلف عليك، الله يعاونك. الحفيظ الله، لا اله الا الله، يقولها المقدم والركاب وسط الجماعة. قالوا الشيوخ اركوب العز ونزول الطاعة. قول لي يا سي محمد، دابا هاد الدري اش كيدير لهاد؟ كيداوي فيه. ها؟ كيداوي فيه. ودير ليه pommade الصفراء. هي ال pommade. هذه كتلاقي كلشي. كلشي كتصاب الجرح كامل. ولكن شنو على شتو مقابل بلاصة؟ بلاصة، هذيك البلاصة شداها القنب. شدها القنب من تما. تما. كيتجرح. كيتجرح من تما. ملي كيتجرح خاصو يداوي. خاصو يداوى. واش يداوى كل نهار ولا؟ الدواء نهار ونهار لا. نهار ايه؟ ونهار لا. نهار لا. وهاني كتبرا في البلاصة. كتبرا. ها؟ كتبرا في البلاصة. وما تضرو ما والو. لا ما تبقاش تضرو. ها؟ لا ما تبقاش تضرو. وهاني هذاك الشيء علاش بنادم خاصو يقابل العود. هو راه العود راه هو كل شيء. ها؟ العود راه هو كل شيء. هذا العود هو اللي لاقانا مع اي راجل هنا. هو السبب. هو السبب اللي تلاقينا. كون ما العودش ما تجيو لدار السلام. كون ما العود ما يتبنى لا خزانه. ما غنتلاقاوش معاك حتى الاول بعدا. بصح نيت. اييه. شنو اللي درتي عندي انا؟ لا. انا درت لك، انا درتي عندي انا، سبقتيني. لان علاش راه هذا هو اللي ملاقينا كاملين. بصح هذا كون ما هذا ما غاديش نتلاقاو. الصربه مبنية على هذا. لا على العود. الخزانة مبنية على هذا. على هذا. على هذا. حتى هي على هذا. كلشي على هذا. كلشي على العود. ايه. ما حشوماش عليك اصاحبي، سير دابا تقجم في هذا العود وكاك. لا لا، هذا ما كانش تقجم ما والو، هذا خوف عليك. باش مرخوفه؟ ولاش درتي لي ديال القلب هذاك؟ راه بان لي هذاك دايرة. هذا قالب. قال ديال السكر. لا، باش كدير ليه الفانت اللي كتفانتيه. فاش تفانتي؟ دابا هو ملي كتجيبو عايم لا ما عامش مزيان، العود كيبغي عاوتاني يجلس يتمرخ باش يعاود يتنقى. استقبلني كيمنقي هو مع المازير وكل شيء كيولي يتوسخ. يزيد تولي يتوسخ. ثاني تماره اخرى. تمارة. رجعو ثاني فين يعوم. هذيك كديرها ليه باش ما يعاودش يجلس، اما هي ولا تعطيه العلف ديالو، يجي يلقى علف ديالو. دابا ملي كدير ليه اش كيحس هو؟ عند بالو راه السرج راه كاين. قول دابا بحال محزومه عليه شي حاجة. بحال الحزام ديال السرج. تما كيعرف راسو راه باغي يتمرقش. لا ما يتمرقش. دابا انت كتخاف حيت عومتيه تعاود ثاني. هذاك الشيء علاش كيقولوا الحبحابه نص العلف عومان. عومان، نص العلف عومان، هي العومان هو كل شيء صافي. وهو كل شيء العود لما كانش نقي راه ما عاود ما هو. اش الفرق بينه وبين ديال الكروسه؟ هو النقع. هو النقع. العناية. ها؟ العناية. والله يخليك ديما فيها. الله يحفظك ويرحمك. عرف هاد الليقات ديال الخيل، عرفهم. يلا زيد قول لي شنو كاين؟ كاين لدهم هما الكحلين. هما الكحلين. زيد. القمري. زيد. حجر الواد. زيد. كاين سميتو حط الريال. حط الريال هاك. زيد حط الريال. زيد كاين الزرق. كاين الازرق. زيد كاين الصنابي. كاين الصنابي. الصنابي هو الصفر. هو الصفر. زيد. ايوا. صافي تما وقفتي. تما وقفتي. كاين البرقي سليماني. البرقي سليماني. كاين البرقي محروق. البرقي محروق قلتها. قلت لك رانا نعرف البرقي محروق. وانت راك شيخ، واش غنبداو نعلموك؟ راك لا لا لا، رانا تنعرف فيهم، تنعرف. تنعرف. ومغني عليهم. ومغني عليهم. وشنو قال المغنية اللي عجباتك؟ اللي دازت لا، لا، لا ديالك ولا ديال عباد الله. فين هي؟ فين هي اللي دازت اللي واعرة؟ عجبتني انا ديال اراليه جيب العود وجيب السناح. جيب العود وجيب السناح. شكون اللي مغني هذه؟ هذه ديالي. صح. جيب العود وجيب السناح. وجيب السناح. وحضر الناس الملاح. وحضر الناس الملاح. وكنقول عاوتاني على الخيل تنقول اولادي يا اولادي. اولادي يا اولادي. هذا تراث بلادي. هذا تراث بلادي. هذا على الخيل تنقول اولادي يا اولادي هذا تراث بلادي. عجبوني دوك السروت السناحات كيف الياقوت. عجبوني دوك السروت السناحات كيف الياقوت. ومزين السروت الا كانوا فيها خوت وتكون الجبده طويلة والله يخليك الموت. ودوزها في السروت تابعك الموت. او تابعك الموت. والله يحفظك ويرعاك. يلا نمشيو قبل اللي يحطوا الغداء. يلا. أولادي يا أولادي هذا تراث بلادي. يا جيبوا لي العود من هامة. يا وفي الصربة كاين غامة. يا عودي وراجع نبغيه. يا نحبه ونموت عليه. قدام الجماعة نتعنى بيه. قدام الجماعة نتباهى بيه. يا جيبوا لي سرتي. ويكون سناح وكبريتي. يا ولادي عاد بلادي. يا وهذا تراث بلادي. يا ورا عودي كنبغيه. وكان نحبه ونموت عليه. يا قدام الجماعة نتعنى بيه. وقدام الجماعة نتباهى بيه. يا ولادي يا ولادي. يا وهذا تاريخ بلادي. يا وهذا تراث بلادي. يا وهذا تراث بلادي. سي بوكابوس. نعم. منين جبتي هاد السمية ديال بوكابوس؟ بوكابوس خلاوها جدودنا هادي بوكابوس. كيفاش؟ شنو قال؟ جدي كان بوكابوس. سماوه بوكابوس. واش على الكابوس؟ على الكابوس، كان عنده الكابوس وسماوه بوكابوس. وانتم كتبوردوا من صغركم واقي؟ حنا كنتبوردوا من صغرنا. كنتبوردوا من صغرنا. انت كنتي كتركب؟ كنت نركب. شمن وقت ركبتي؟ ركبت من 70 له. 70. اي لهنا. وصغير. صغير. ها. صغير وركبت من 70 لهنا. ودابا انت مقدم ديال الطبلة ومقدم ديال الخيل. انا كنت نركب مع الخيل، والمقدم تاع الخيل كان هذا الشيخ ها هو. هذا الراجل كبير. شحال في عمرك الوالد؟ كاينه في 94 ولا 95. 95 وعينك في المية. ايوا طمعوا بالخير بالله، طمعوا الخير بالله. الله يسر، الله يعطيك صحيحتك. امين. شنو الفرق ما بين هذيك الساعة ودابا في التبوريد؟ ايوا كاين فرق، كل عام كيتطور. هذا بكري. بكري اش كان؟ بكري كنا نديروا الفروس ديال البلاد ديالنا. بحالاش؟ بحال اش ديروا؟ واش على الخيل؟ كنا نديروا المرفق ونديروا هذه وشد هكا وندفعوا قدام. هاكا. نعم اسيدي. زيد واخا. وين هو البارود اللي كان واعر، اللي واعر ديال بكري ولا ديال دابا؟ لا البارود ديال بكري. باش كان واعر؟ البارود تاع النميل قاصح. قاصح. قاصح البارود كركب كنتم. وين من التخريجه كي كتكون؟ التخريجه كره الجبال يتزعزعوا. تبارك الله ما نقولكش كي كتكون الطلقة؟ الطلقة تبارك الله. قول قول كي تقول. زعما كي كتقول زيد كي تقول. الكحل. الكحل. لا التخريجه كي تقول. هو هاو هاو. نعم. هذا تا هو كان يركب معايا كل شيء معايا كل شيء. انتم منين الشريف؟ ولاد غراس الخيل. ولاد غراس؟ ولاد غراس الخيل. انتم اللي كتغرسوا الخيل. غرسهم جدنا. الزواق. وين فين كاينين هاد ولاد غراس الخيل؟ كاين جدنا الزاوية راها في الصحراء، وحنايا كنسكنوا في العرب هنايا في القعدة وفي تاوريرت وفي البلاد ديالنا. قرابين لوجده. وفي الظهره وقراب لوجده. شحال بعاد من وجده؟ وجده تكون واحد 150 كيلومتر قل هكاك علينا. حنا كنسكنوا في تاوريرت. ونسكنوا في العروبية برا ونسكنوا في الظهره. شنو من المواسم المعروفين عندكم تما في تاوريرت؟ معروفين شانعين. المواسم حنا عندنا اللامه. اللامه؟ كنديروا اللامه في بلادنا، في بلاد الشربه. زيد. كنديروا اللامه. شمن وقت يعمر؟ كنديروه في شهر 8. شهر 8. إيه. تيحصدوا الناس. حصدوا ونديروها. عادة ديروها. ونديروها. كيكون فيها الخيل كثير. الخيل لا تسولش. حنا كسابين الخيل من جدودنا نكسبوا الخيل. هاكاك. واخا من غير هذا الموسم ديال اللامه، شنو هما المواسم اللي كنتو تمشيو لهم بكري؟ كنا نمشيو للمريجه كيديروا لا سيدي علي اللامه، حنا كنديروا اللامه، برقم كيديروا اللامه. المواسم هادو المواسم من شهر 8 الى شهر 10 الى كنديروا المواسم. المواسم كاين الخيل. المواسم والبارود. والبارود. وين هو الموسم اللي كبير؟ دابا هنا هذا الرباط ومراكش والصويره، مراكش هاد النواحي كاين عندهم مولاي عبد الله هو الكبير، وكاين بوعبيد الشرقي هو الكبير. انتوما شنو هو الموسم؟ حنا عندنا تاوريرت هو الكبير. هو الكبير. تا وجده كيجيو ليه؟ اي كيجيو وجده ويجيو القبائل كلها كتجي. الميدان منين جيتو؟ وين هو؟ مكناس، اقليم مكناس، المهايه. المهايه. المهايه مكناس. معرقينا مهايه درت. معرقينا مهايه وكفته. هاد الاخرى اللي رطبه. مزيان هاد. وتتمتم. تنمتم. ها؟ والسنان فين خليتيهم؟ في الدار. ها؟ خليتيهم في المهايه او لاصقين في المهايه. شحال في عمرك اشري؟ 72. ها؟ 72. 72. وتتا كنتي تركب؟ انا من جدودنا، انا عندي 7 سنين قلت الوالد ديالي تركب على العود تمشي مع المواسم. حليتي عينك في الخيل. الخيل بحال هاد الوليدات هادو. بحال هاد الولد اقل من هاد الولد كاع. كاع. عندي 7 سنين ديك الساعة. تيركبني مع الوالد على العود تيديني مع المواسم. دابا كي كتحسوا منين يلعبوا هاد الوليدات؟ انت واش عندك ولدك هنا؟ هذا ولدي راه مقدم هذا العام تقدم، وهذا ولدي تقدم في 2015 هنا تأهل دار السلام. بجوج مقدميه. هادو بجوج مقدميه. واش فينا والشيخ؟ الشيخ ديال دابا هو هذا. حسي سعد. وكي كتحسوا من يكونوا لاعبين؟ كنحسوا بحال كيفاش؟ الدا ديالنا ما تبقاش دائما جاهلين. غتجهل. سير لي راه الراجل جهل. العار اخوي. لا نقص على شي واحد. قال لك عاد كينقص على شي حد. اسمع سيدي، الدات ديالي ما تبقاش. بصح نيت. والله العظيم الدات ديالي ما كان على نفسي انا. تبقى نبكي. بصح نيت. دائما نبلي بزاف. تبكي بلا قبر. نبلي بلا موت. الله يحفظك. داك الشيء كتغير بزاف كاع. وهذا الشيء كيطرى لك مع الدراري الصغار وكيطرى مع الكبار. الكبار خلاص جينا 2016 هنا عاوتاني كنا نتطلع التجربة ديالنا وتخصو نبقى نبكي، نبقى نضرب في راسي ونبقى نبكي. خطير. صعيب اخويا. هاد الدراري هادو راه كاين اللي قارصها 5 القرصات وصل لدار السير، ما عمرو قرص فوق العود، 5 القرصات وصل لدار السير. اول ركب 5 الدراري هنايا، وكان هادو 13 عام عندهم. هادو عندهم 5 القرصات وصلوها، وحده في عين طوطو، زيد وحده في عين طوطو، وربعه في عين السبع موسيقى. صافي رحم يسر الله، يسر الله مزيانه بخير بارك الله. قليل ومداوم. قال بونو كنا تنضحكوا صدقنا هنايا. شكون اللي قال؟ بونو كنا غنضحكوا ولينا في دار السلام. والله يخليكم ديما ضاحكين بخير. هادو مني كانوا لاعبين قبل ما يجيو لهنا. كي كنتي وليتي الرفيسه تبعنا. كيفاش الرفيسه؟ بصلت نحن نقول انا. شنو هي بصلت؟ هي الرفيسه الرفيسه بالحلبه والدجاج البلدي. هما غاديين وحنا سامعين بالقصع. هذا التدريب غاديين تابعينهم مع الخيل، مع التدريب وهازين القصاع. تدريب من ينزلوا يلقاو الماكلة حداهم. الموسم ديال هاد المهايه راه كانت فيه 72 صربه، وحنا حبسناه وزدنا العام الجاي غتولي فوق 100. بقاش اللي كيجي عندنا كيلقى الكفتة والماء كيطيب فيها كيبلكتم. بحالي انا دابا ما عرفوش باردي غنسيق الخبار لذاك الموسم ديالكم ونجي. شغل هادو تما 5 القرصات عادون. شريف سماك الله. مصطفى منير. مصطفى منير. منير. انت من الرباط؟ لا انا من جمعية ديال سحيم. جمعية ديال سحيم. من عبده. جاي على رجلك ولا راكب؟ لا جاي راكب. ما راكبش على العود؟ لا مع الحديد. انا نصعب هازمك وحدك وجاي. لا. ها انت كتبورد ولا؟ لا انا تنصايب هادشي جديد، تنصايب مكواحه جداد. وشنو هادو ريفيات ولا شنو؟ لا هذه الحبة هذه. حبه؟ هذه الحبة هذه. هذه الحبة. دير اسيدي فين فاتح بلاتي. لا بلاتي راه خاصها راجل. خاصها راجل. ها انت هذه الطلعة الاولى. هذه الطلعة الثانية. هو بلاتي. انا اللي يخليني انا عارف. ها هي انا ياك؟ لا ما تكونش تما، تكون تحت في البزبوز. وفين؟ هذا البزبوز. هذا البزبوز، هذاك هو البزبوز. البزبوز هو اللي كتخرج منه العافية الغار. هي زين كترقل عليها صافي كتقرص. ها كتقرص كتخرج الحبة كتضرب البارود يخرج. وهذه وقتاش ترقل؟ تبقى بحال هكا؟ لا ما تتبقاش بحال هكا، هذه دابا تكون محيده منها الحبة. زين كيمشيو حتى المحرك تيعمروا البارود بعدا من الراس ديال الجعبه. صافي يتصاوب ناضي عاد من يبغيو يقربوا يتواردوا. هذه كتكون عند السيد اللي راكب فوق العود. زين ملي كيبغي ينطلقوا الخيل عاد كيطلع ويركب الحبة. يركب الحبة ويخليها منصوبه. لا تيطيح ملي كيكون هو ناصب تيطيح، تيحط الحبة وتيطيح بحال هكا باش ما تخرجش المكحله. هاكا تيبغي يقول عادة تيطلع. هذا كاين هذا ويركبها. عادة يركبها صافي ويتم غادي. قول لي يا شريف دابا هذا العمار الا ما كانش عارف خطر. هو خطر، خاصو يكون فيه الثقة. ها يعني يكون فيه الثقة ويكون على بال. شحال كتعمر؟ وكي الدراري الصغار تيديروا 6 الصباع، تيديروا حتى 8 الصباع بحال هكا، 6 الصباع 8 الصباع. كتعبر البلاصة منين؟ تتعبر به كاين واحد المدك ديالها هو اللي تيعبروا به. كيكون المدك على قد الجعبه. دابا ملي كتعمر البارود كيطلع داكشي اللي طلع كتعبرو. داكشي يطلع فوق الجبل تتعبروا. واخا، والكبار؟ الكبار تيديروا شبر وربعه الصباع، 8 الصباع. الكبار قادرين على البارود، الصغار بزاف عليهم شبر. اما حسن دابا هاد المكحل الجداد ولا دوك القدام اللي كنلقى شي واحد كيجيب واحدة ديال جدو كيقول لك هادي راه عندها 150 عام. لا، دوك زاد في هذاك الوقت. هذا العام اللي ركب بها تفرقع عليه. بصح نيت؟ تفرقع عليه، بقى ولات خطر هذيك. خصو يدير لها؟ خصو يعلقها ويبقى يشوف فيها. يعلقها قبل لا تعلقو هو. قبل ما تعلقو هو، هي. صافي. دابا انت باغي غير تبيع. انا راح القوة. انا باغي السلامة للجميع. السلامة للجميع. انا خدام معاهم على حساب القدام ان شاء الله. انت بارك مع هاد الزريزع. اييه، بارك مع هاد الزريزع، هادي الكحل ديالي هما اللي تتبورد بهم. زريزع تبا كان باردي تقر كان سميتو ميلود. ميلود. نوض قاعد اسيدي، الناس بدات تمورد انت بارك اجي نوض زيد تسخر اللي يجيب باك جاي تسخر منين يجي نقدم حيدتها. انا مقدم زريزع كي داير كل شيء بخير. كي كتحس مني كيكونوا لاعبين هاد الوليدات هاد؟ فرحه كبيرة زعما. فرحانين بزاف. بصح نيت العام اللي فات كنتو. العام اللي فات جيتو الثالثين واقيلا. الثالثين. حصلنا ميدالية نحاسيه. وهذا العام كاين الذهاب. تيسير الله البارود دابا كيبقى تيسير الله. تيسير الله، كل شيء في يد الله. كيعطيه وكيقلع، مرة يعطيك مرة يقلع لك البارود وجهو كحل. ما يتشافش اصاحبي. ما يتشافش. والله يسر ليهم. امين. وهذا العام راه ناضي. يكون خير ان شاء الله. وزريزه والصغيور تتقعد ابا. شنو هي ديك اللي كتقول؟ هاد الكلمة كيقولها شنو هي؟ عزيزه علينا. بسم الله. قول اش كيقولها؟ ديالها بسم الله. بسم الله. هباليو. حفيظ ربي. حفيظ ربي، هو بصح نيت حفيظ ربي. ما عندكمش نتوما هذا راه لاعب ضدي ولا كاينش هادشي؟ بحال بحال اللي يربح مرحبا. البارود هو اللي كيحكم. ويليني هادو بسته، شكون اللي عزيز عليك وصاحبك؟ ايمن ايت سالم. ايمن ايت سالم. ايت سالم. وفين كاين؟ كاين معاكم هنا ولا ما كاينش؟ راهو. فين؟ راهو. هو مقرد هنا. وشتو هاز كيما كحلتو تا؟ كيدرب معاكم حتى نتوما. يلاه زيد اسيدي زيد. تمناش مصاحب مع هاد الزريزه. المباراة ديال بوزنيقة. من بوزنيقة؟ من هذيك الساعة ما كتفرقوش دابا؟ واخا انت مقدم ديال صربة أخرى. كيجي عندي وكنجي عنده. انت كتجي عنده وهو يجي عندك. وشي نهار زعما في شي موسم بلا دار السلام تقدروا تلعبوا مع بعضياتكم. نلعبوا. نلعبوا. تديه لمراكش هو يجيبك المحمدية تعوم وتلهي سير la piscine. ياك؟ يلا ديروا لنا شي تخيل التويه. يلا يلا ديروا الحبة. يلا بسم الله ومرايا يا بريو هاو دربوي سلا داك سري هاي هاي. يلا طار. يلا. ما سميتيش طار. وسميتك؟ مراد الحبالي. مراد الحبالي. الحبالي. يلا راك هوت. يلا بسم الله. وحده وحده بلا تشري. ابكى ابي لو لو اي هذا زيادة اولادي. اجي طار من الاقوال. ولادي فين ولادي؟ هيا على ولادي. بالك واحد البان. كيفاش قلتي؟ عاود اش تقول؟ انا نقول وراك. يلا قول نقول وراك انا. زيد قول بشوية. خليه يلا الطاهر. يلا قالت عليك الطاهر. زيد قول اش كتقول؟ بسم الله. بسم الله. وحده وحده بلاتي عليك. وحده وحده بلاتي عليك. الكحل. المكحل. شنو قاعد اللي بلاتي انت سربكتي كاع ما عرفنا قد قلت شوية. قول حفيظ ياك حفيظ زيد. شد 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 شد. اي اي هذا زيادة هذا. هادي اللي دازت منك. هادي شنو؟ هذا سيادة. اولادي برم. يلا سير تحصد. شلة خيل، شلة خزين، وشلة مكحل، وشلة فراجة. وشبب حبيبك مزيانة وابس العديانة. الكلام مع المقدمية الكبار كيبغي العبار. التبوري ده سر من عند الله، والسر سرك يا ربي وانت لعبدك تعطيه. لو كان السر ينباع من كترة موال وشريه. لا إله لا اله الا الله محمد رسول الله. قول يا شريف، انتوما منين؟ حنا من زاوية الشيخ. زاوية الشيخ. زاوية الشيخ. اييه. زاوية الشيخ تابعة الخنيفرة. تابعة لبني ملال، والجهة تابعة لجهة بني ملال الخنيفرة. هاكاك. هاد الطريقة الزيانية باش نعرفوها. كي داير الركبة، كي داير الحوايج، ها الحوايج هما ناضين. هي معروفة بالسلهامة والجلابة والفراجية، ومعروفة بالطريقة ديالها، بالتجداب ديال الخيل والطريقة باش الحاجة اللي ميزاكم هو الخيل، ديك الجدبة. الجدبة ديال الخيل. ديك الجدبة عندكم ناضية. وهي باش معروفة زاوية الشيخ. والخيل ديالكم تا هما بايضين تقول مصبنينهم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. واش بصح نيت؟ الحمد لله. الخيل مصبنة والقلوب صافية. وهذاك مول العود اللي معروف دوك كعموش، الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. الله يواليه برحمة هذاك ما كانش شيخ. لا هو في القبيلة وانا في القبيلة. هو من قبيلة وانت من قبيلة. وانا من قبيلة. قبيلته وين هي؟ ايت موسى، ايت هودي. وين كان شانع هو؟ كان شانع. معروف. المقدم دابا بعد تساليو من هنا كتمشيو للقبيلة. كنمشيو للقبيلة، كتوليو كيرحبوا بنا وكيستقبلونا وكيديروا لنا الاستقبال. الحمد لله كلشي على التواصل الاجتماعي راه كلشي باين الحمد لله. والتعريقه كاينه الحمد لله. موجود السخاوه، موجودة السخاوه. يلا وجد السخاوه. مرحبا سيدي السي عطير، ضيف الله. ورينا السخاوه ديال بسم الله سيدي، بسم الله بسم الله. تفضلوا سيدي، بسم الله بسم الله. السي المقدم. نعم. المقدم اش يقولوا لي بالشلحه؟ انعلام. انعلام زوين. انعلام. انعلام. والعود. شي يقولوا ليه بالشلحه؟ ايكيس. ها؟ ايكيس. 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 انعلام ايكيس. والسرج؟ ثريث. ها؟ ثريث. ثريث. واخا. والمحرك؟ المطرق. المطرق. كيقولوا لي في العروبية يقولوا لي المطلق. المطلق. والمجبد. المجبد. زيد. واخا. والفراجه؟ انفرجن. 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 هاكاك. واخا. والمربط ديال البهيم؟ تيغوني وين. تيغوني وين. اييه. والركابه اللي معاك؟ امناين. امناين. واخا. وهذا صحيبي اش يقولوا لي هذا اللي شبعان تقابي؟ هذا. ها اش قلتي؟ ياك ما جاك برد. هو برد مني خلصوا هذا. هو برد مني خلصوا هذا الراجل. اش يقول؟ المخمار. المخمار. لا بالشلحه. المسمن. المسمن. امثين. اش كيقولوا لي؟ امثين. امثين. انا تشوفه غيولي امنين. غيولي امنين هذا ان شاء الله. والعسل؟ ثمن. تمن. فارسريت. فارسريت. واخا. وهاد الزيت؟ الزيت فين الزيتون. لازم تاني فين وقبو. انا رقدت وديس. رقدت اصاحبي. والتمر؟ تيقني. تيقني. واخا. تي دابا كيعجبك تمورد تما ولا هنا؟ شكون اللي تيخلي هنا؟ هو تما. بحال تما اللي كي تما يجيبك هنا. هو يجيبك هنا. الا ما جتهتي تما ما غاديش توصل هنا. شيخك هو هذا الراجل. الشيخ ديالنا هو هذا. هذا كان تيحرك مع الاب ديالي الله يرحمه. هو اللي كان علام حتى 2010. وباقي تركب الوالد ولا والو؟ لا بارك. سديتي صافي ما بقيتيش تقدر تركب؟ ما قدرتش داكشي. ها؟ ما قدرتش داكشي. ما بقيتيش تقدر. الله يجعل البركة. العود اللي كان عندك اش من ليقه كانت عندك؟ ها؟ اش من لون؟ يزريو برشان، يزريو حرضان، عدان. يزرو برشان. كاين البرقي. البرقي وكاين حردان. وكان البرقي هو حردان. والزرق. والبيض. هادو هما الخيل اللي كانوا عندهم. يلا مول البراد. بسم الله. البراد واش يقولوا لي؟ بسم ابراد. ابراد. اعشري. ها؟ اعشري. الله يحفظكم ويرعاكم. واحد الحاجة باش تعرفوها، راه الحمد لله راه كاين 14 فقيه هنا. 14 فقيه. هذا راه الصربه ديال خويا حسين. حنا اللي كنفتحوا المحرك، حنا اللي كنسبقوا المحرك. كاين 14 فقيه. راه الحزب صباحا ومساء، والاسماء الله الحسنى صباحا ومساء. هادو هما المميزات ديال هاد الصربه هادي. والله يحفظكم ويرعاكم. الحمد لله. ما كاين عاد الدعاء. لا عاد الدعاء ان شاء الله. الاخ الكبير هو بحر جاي تا هو. وسيدي تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك. الخيل بعد كتم جاي اش تقول؟ تنقولوا الحافظ الله. الحافظ ياك يقولها كل شيء. تيقولوا العرب الحافظ ربي. الحافظ ربي، الحافظ الله. حافظ الله. واخا. زيد من يتم جاي اش تقول ثاني؟ هذيك باش يجيبوها قرصة. كاين اللي كيقول انت اش كتقول؟ هوب هوب. زيد. هي بحال لا طمك شي حد. ولكن بحال فيقك من النعاس. بحال فيقك من النعاس. زيد. هذاك الشيء علاش كيجيبوها ناضي. الحمد لله. وداك الشيء توفيق من الله. واخا. مني في الليل كتصابحين تلعبوا. كي كتحسوا؟ كنعطيو التعليمات وكنجتهدوا وكنحاولوا نركزوا. التركيز هو كل شيء. لان البارديه الا كيتصنتوا المقدم كل شيء تيجي هو هذاك. الا كان شي خلاف بين البارديه والمقدم كلشي تيخسر. ما يقضيو تا غرض. لان خص الانضباط وخص الانسجام وخص واحد الروح رياضية وخص واحد الجو عائلي باش كتمشي المجموعة كتعطي الاكل ديالها. دابا انت كبير، شكون خر معاك في الصربه قرينك؟ لا كاين الاخ ديالي هو اللي سبق. هذا ديروا ليه البلاصة، ها هو بحال جاي. هذا الراجل. هاي خويا هذا الكبير. هذا خويا الكبير سابقني في الركوب. سابقك في الركوب. سابقني في الركوب. وتا هو النايب ديالك. هو النايب. هو النايب ديالي. النايب لاش لايق؟ الا ما قدرتش انا نسوق بالدراري غادي يسوقوا. لا والتراكب لاش يليق هو؟ والتراكب كاين. لا كيعطي واحد سميتو واحد الفرجة سميتو كيعطي واحد. الى غفل المقدم الاخر كاين. الاخر كاين موجود. هو اش يقول؟ ما يقول والو. بحالو بحال الركابه. لا بحالو بحال الركابه، غير في حاله الا سميتو المقدم وقع عليه شي حاجة هو غادي يكمل. الكبرى غيخسر هذاك. لا ما يخسرش. حرام صوب. حرام صوب. لا ما تخافش. قاسم حرايا عاد. سميتو؟ حرايا عاد جا. يلا يدخل مع بعضياتهم. يلا مكان. راه كاع يقول لكم بلاتي نسول بعضياتهم. اش كتقول لهم انتم في الشلعه؟ هذه مدشر. ها؟ هذه مدشر. هذه مدشر. هكاك. كب البشر. الشيخ. نعم سيدي. العود عندكم. نعم. الجيد باش نعرفوه. واللي ارابار عربي الاصيل. الا كيلعب مزيان فين ما بغيت نديه، الا قلت ليه زكا زكا. التربية تتكون عندنا زاوية الشيخ خاصة. كيكون درويش. درويش وكتصنت. يسمع. ومناش هادي تتولي؟ واش هو مربي عليها ولا شنو؟ داكشي من الجد والجد. من الاصل ديال زاوية الشيخ. وعلاش عندكم على الابيض بزاف وعنده هذيك بحال شهاب من فمو؟ هذاك الشيء اللي كيحبوا مالين زاوية الشيخ، اكثرية كيبغيو الابيض وكيبغيو الزرق. اش اللي كيحبوا مالين زاوية الشيخ؟ ما كاينش تما. لا شوية. بحالكم بحال الناس ديال وجده هما قالوها لينا. الناس القدام دابا داكشي اللي كيبغيو، ولكن الدراري اللي نايضين دابا رجعوا عاوتاني للدهام ورجعوا ويبدلوا عاوتاني. وين القديم؟ ما يمكنش تفرق لك مع الزرق. الابيض وفيه ديك. أيوة. بحال شهاب من فمو. العود اللي عندنا في زاوية الشيخ ما يكونش عالي. ما يكونش عالي بزاف. ما كيعطيكش المنظر في اللعب. متر 62 متر 62 متر 60. هذا هو العبار. العبار ديالنا صافي متوسط. واش حيت الناس ما طوالش ولا شنو؟ لا لا داكشي كيحبوا من الجد. علاش كتضحك؟ بحال انا تجيب لي انا واحد في 2 متر كي ندير ليه؟ لا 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 هما فيهم متر 62 يحسبوا على العبار ديال العباردين. واش انت باغي دير لي انا بحال وانا؟ يلا سيدي طيحوا معايا. واخا سيدي مرحبا. هكاك. الصحة والراحة. بسم الله. دابا الراجل فيه متر و65 حتى 70. وتلعود يكون فيه متر و65 حتى 70. خصو يكون قد قد. ايوا باش يدير رجلو هو عنده. ايوا العبار مزيانة. العبار بحال الخير، بحال الراجل اللي ركب. سي مصطفى. اييه. كيفاش قلتي لي اش قال هذاك على العود؟ إناش تخجايت موجوع وحرضاني صغير خاص راح موزون. إناش دار السفوق شما خدا جعبو تارسكسي وخنا يموداي. هياش هياش يفهموا الواحد. زعما تهموا جوعت. شريت العود عاب الرهبة ديال قلبي. صغير خايس. شريت العود بالعشق. ايه صغير خايس. صغير خايس. صغير سير عصدو. تخجايت موجوع توا. خجايت موجوع وحرضان. حيت مولوع. ايه خجايت موجوع وحرضان. حرضان ديال البرقي. ايه قال فهمنا هذا. هكاك. صغير خاصنا يحسمو زول. ايوا جا السفوق شما خدا جعبو تارسكسي وخليه يموت. انا عرفتها هذيك اللي درتي. البارود تنخرج تنشمي البارود وتنشوف الغابة. كنخرج ونشم البارود ونشوف الغابة. ونشوف الغابة. ياكس وزيد واحد الزقفاز. كب خلاص كب. الله يحفظك. زيد واحد التاج، راه واحد التاج غميت. تاج غميت. ونختموا بالفاتحة ان شاء الله. سيرس. بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومعاش قلبي صليوا عليه. والله صلى عليك رسول الله، والله صلى عليك رسول الله، والله صلى عليك رسول الله. والجنة. الوليد ابا عمر شتك راقد؟ لا ما والو والو. دابا تتابع الخيل فين ما كانوا. فين ما كانوا موالين الخيل. فين ما كانوا موالين الخيل تبعهم وثابت سيدنا. العام اللي فات لقيتك هنا في دار السلام. ديما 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 هنا. كل عام ديما هنا. وكتبع المواسم. وكنتبع المواسم. شنو هما المواسم اللي كتشيليهم هنايا؟ المواسم كان ما كنخلينا حتى في المواسم هنا. دابا انت ما سمعتيش البارود ما يبقاش عندك خاطر. ما عنديش عقل والو. وتقول ولا بدل البارود وتقول وعاش الملك. صافي اياه رحمة سيدي. عاود لينا هذيك الغوته عندك تكمل. بارك الله تكمل لينا في هذا الموسم. الله يحفظك ويرحمك. واخا لبا عمر، ملي كتجي شي قرصة زينة ما كنلقاش عدامي. ما كتبقاش العظام عندك. ما كنلقاش عدامي. كتفرتك. هاد كاع هذا. الله يلويك وليدي. ومني كيخسروها روح بالك. كتقول ليه روح بالك. حيد بالك. روح بالك. يلا ما تبانش ليا هنا. حنا كنلعبوا في الغابة. روح بالك. حيد بالك، انا كنصيدوا بالحجل. حيد. روح بالك. ومني كتجي القرصه زينة. مي اكيد ليك. يا زلمة. وانا يبغى يتعود امامي راه يلعب قدامي. هادشي عندهم ماليه والخيالة كل شي راشق ليه. هذا قويسم مشطة وقدم. كيف عاود بلا مولاه وعلاش سرجتوه؟ أمي هراني غادي نحماق على عودك يا صرفاق. وأقول له راه نضرب في البرقي وقاع ما يدري. أقول له تهلا في البراقة وحتى السراقة. أقول له راه تابعه باني مغار وتيال ديك الدار. شوف دابا هذا المقدم قاريها فينا حسيفه. قاريها فيك انت ماشي فيا انا. او يما شربتي. شربتي. واتاي شربنا نشربوا خاوي. فين هي السلعة؟ السلعة فين؟ فين كاينه؟ كاينه راه السلعة سيدي. وكنتو خازنين ولا؟ هاي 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 سيدي السلعة. زاد غيرك هاك سيدي السلعة. هاك سيدي. بسم الله بسم الله. التمر هاو. التمر زيد. بسم الله. هاي. باقا شي حاجة اخرى شوف بلا ما دير السكر، هاد الناس راه حلوين. حلوين طلع بها هادشي. بركة. في الاول التمر كنتو ديروها حتى بالتمر. بالتمر في الاول. ياك قبل ما يخرج السكر. من يخرج السكر عاد حيدنا التمر عندنا نديرو السكر. وراك شريف تتا. مش انت. نقدم السمك الله. حميد. ونقدم. باش نقدم للشيخ. وانا هو الشيخ. انت هو الشيخ. سماك الله. سميه الجيلالي العبس. الجيلالي. صرفاق الجيلالي. صرفاق؟ الجيلالي. وولدك المقدم سميتو؟ سمو حميد الصرفاق. حميد الصرفاق. الصرفاق خلعتوني اخويا. الصرفاق. كيفاش؟ قعدتي تتململ تيصرفقوا. منين قورتي على هاد السميات؟ الكنية. الكنية. الكنية راه قالت لك الوالد الاول هو اللي اختارها. منين جابها؟ مشى قال لي كتب لي حماية، مشى قال لي انت قول لنا واش انت مصرفه؟ قال لي حطها. دابا مشيتي قلتي الوالد مشى قال لهم ويصوب الحالة المدنية. قال لي اسمك. قال لي سميتي حمايمصه. قال لي حمايمصه كنيتي. قال لي واش انت مصرفه؟ قال لي حطها. هو يدير الصرفه وانت تكتي تبورد ولا والو؟ وانا كنتبورد على ثلاثة خطرات. على ثلاثة خطرات؟ كيفاش؟ غير كيفاش هاد ثلاثة الخطرة. زيد يلا زيد يلا بدا تصرفق فينا زيد زيد. الخطرة الاولى شنو؟ ركبت المرة الاولى في لاله مربط. وجيت يلا شريت العود، ركبت درت هاد داك الشيء، شي وحدين عندنا من دور كيديروا فيا بحالك ما عرفونيش. زيد في العشية نزل قال لي واش فلان، حتى شي ركبه راكب فيها فلان. من تما عجبني الدري الكبير، قلت سنيت ليه صافي زاد هذا. وليتي كتخاف انت ولا شنو؟ وليت كنخاف على انا الخاطر راه شرفت. وانت ما كتخافش يا شريف؟ نخاف من الله. انت كتركب؟ لا. بصح نكذب عليك، انا فيا الدقة ديال الفرجة ديال البلاد. تباردي في الارض. في الارض. السما ما تقربش لها. لا، المهم انا ملي كنبداو الخيل ما كنشعرش راسي متى نصيب راسي في الموس. انت منين انت بعدا؟ انا من قلعه السراغ. انت سرغيني. سرغيني. واش جابك الحمار؟ هاد الناس حب نفسي اللي حبتهم. بصح نيت. والله ما عقلتش انت كنت جاي فرحان عندهم. واني علاش؟ على هذيك الاخلاق ديالهم. هادي اللي قلتي. وراه هما خوالقه. هما خوالقه ولكن مخلقين. ناضين ما فيهمش الشك كاع. والتعريقه كاينه. انا كنشهد بها القضية. والسرغيني التعريقه كاينه. التعريقه كلشي كياكل كيلقوي كيدعي كلشي ما كيرد حتى واحد. اول مرة كيتبسموا في وجه الانسان. ما عمرش الغواشه فيهم انا بعدا. ما كتجيبي معاك لا غطا لا والو، كلشي يلوحوا لك المنطق. الصالون الجديد كنوعدي فيه انت الاول. عندهم ليه؟ والله السيد انا هاد الكلمة غنقول لك من قلبي الخالص، الا كيديروا لنا اكثر من هنا من عائلتنا. والله يحفظك ويرعاك. امين. وانت كي كتحس وانت كتبورد والوليد كيتفرج فيك؟ اش غنقول لك، انا راه الحمد لله شي حاجة اللي كنت كنتمنى نلحق ليها خلصت ليها الحمد لله. بصح نيت. كسبنا حب الجمهور، كسبنا حب الاخوان كاملين، وهاد الاخوان اللي دايرين بيا كاملين راه بعدا غنقول لك واحد الكلمة، راه غنشكرهم تنعيهم ونخلي ما ندير عليهم، ولكن ما غنرش ليهم داكشي اللي داروا معايا. الحمد لله مادام انا قاعد هنايا ومعايا الوالد ديالي ومعايا كل شيء، هذا هو الرباح اللي باغي انايا. الحمد لله تيكونوا معايا والدي جاو قاعدين يتفرجوا وباقي مخلي لي الله في الحياة، هذا هو الرباح ديالي انا. قدم دابا الشيخ ديال الحمار كلها في الخيل هو الطاهر الخنوفي. هو الطاهر الخنوفي ورا السوق. الطاهر الخنوفي هو اللي كان ديك الوقت كان كيركب 100 عود والفوق. واش المقدم اللي ما عندوش القرزي، اللي ما عندوش الحلق، ما كاين تاع، ما كاين والو. ما كاين والو. بحال طافي مسكين. المقدم خاص يكون عنده الحلق ويكون عنده هذا الصبع. الصبع. اللي ما كاينش عنده الصبع ما كاين عنده والو. بحال انا مسكين ما يليقش. ايوا انت يخدم لك حتى هذاك الصبع ما كاينش، تهز التماره. يلا سيدي طيحوا مع التمارين. انا سيدي انا بالي. يلا بسم الله. الياقوت دابا العيطه اللي معروفة شانعه يعرفوها كاع الناس على الخيل، هي تكبت الخيل على الخيل، على الخيل هي الشانعه. وين هي الاخرى؟ حاجة اخرى تكبت الخيل على الخيل، وكاين مالي الخيل عاوتاني، كاينه هذيك تكبت الخيل ديال الناس ديال وزام وديال خريبكا وديال ديال اسفي، وكاينه عاوتاني مالي الخيل ديال زعير، مالي الخيل شرجو ركبه ديال زعير تتقال في زعيدان. وانا كنعرفك رامي قديم شحال هادي. وعزيزين عليك العيوط والحاجة الا ما كنتيش تاقنا ما ديرهاش، ما نديرهاش والو. ولي شنعت لك هذه ديال الخيل ديال البارود قليل، البارود قليل، الحبة البارود كثير. كثير ولا كثير؟ كثير البارود، ما بقاش قليل. لا البارود قليل يعني الناس باغا تبارود ويني ما لقاتش، ويني ما لقاتش. لا مشيتي للغرب عزيز عليهم العيش، بحال هادشي اللي قلت دابا، بحال هادشي اللي قلت دابا عزيز عليهم. مشينا لزعير عزيز عليهم العيطه. جعيدان. الزعريه. جعيدان. الجعيدان والشجعان. وإلا درتي راسك دابا عند جعيدان؟ عندنا الزعير. نقولوا. قول اسيدي على ابوك وجدك. أقعدوا الخيل. سير اودي، سير سير الزغيبي داروك دحايشه ديال رفود الخيش. علي عبدات ولاد سعيد راه يعلموك الصيد. يا حبيبي الحبيبي يا حبان وغادي، وقولوا راه عودات الكورسة كاع مش ومات. يا حبيبي حبيبي حتى يا في نصيبه، وقولوا راه مجمعكم الزينة ما سخينا به. وهي ودي.